بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله. اذكروا الله. اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. الله ما شاء الله. وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. الله. وكان بالمؤمنين رحيما. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. الله. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. الله ما شاء الله. بارك الله في عمركم. تحيتهم يوم يلقونه سلام. الله. وأعد لهم أجرا كريما. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان
إنا أرسلناك شاهدا. الله ما شاء الله بارك الله فيك. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين. ما شاء الله ما شاء الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ما شاء الله بارك الله. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. الله ما شاء الله. وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. ما شاء الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. الله ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. ما شاء الله ما شاء الله أحسنت. ودع أذاهم وتوكل على الله. الله أكبر. اللهم اجعلنا من المتوكلين. وكفى بالله وكيلا. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله بارك الله. إياك نعبد وإياك
نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء ما الله. شاء الله. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. آمين. آمين اللهم آمين. الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. بارك बहुत